Notre cher invité est là. صالح، صحة فطورك. مرحبا، يعيش خويا، صحة عليكم، صحة شريبتكم. عايشك، يعطيك Ça va؟ الصحة. صالح؟ ايه، الحمد لله، الحمد لله، عايشك. لاباس؟ الحمد لله، أول مرة نعمل حاجة هكا جديدة هي، donc ما عرفتش من بكري، قعدت ندور نشوف شنو الحكاية. اه يا voilà. باهي، y a aucun souci. هاي لا لا، ها هكاك c'est spécial la première fois وكل شيء. انت لاباس؟ est-ce que déjà طمنا عليك انت، est-ce que ça va؟ oui، الحمد لله، tout va bien، الحمد لله، رجعنا نترينيو، tout va bien، الحمد لله. اه الحمد باهي. لله. Comment ça se passe les entraînements مع في ال confinement؟ ونعرف باللي c'est un peu spécial. Spécial و weird، غريبة، غريب غريب على الآخر. مش ما تمسش هذيك، مسها صاحبك، استنى خلينا نعملوا لها ما نعرف شنو، استنى خلينا ندوروا لكم هذه من غاديك، ما تمسش الكرة هذيك، شاط بها صاحبك الاخر، جيب كورتك وحدك، شوت واعمل اه rebond à ce روحك. point؟ شوت واعمل rebond روحك، ما يعمل لك حتى حد rebond، c'est presque impossible. اي، c'est bon، c'est pas facile، اما c'est le contexte est mondial. باهي، juste صالح، باش نذكر juste les auditeurs نتاعنا الكل، انت معنا اليوم خاطر on va pas parler ta carrière، خاطر معناتها tous les médias حكاو على carrière نتاعك اللي عملته. انا c'est le process qui m'intéresse، c'est le process. علاش؟ خاطر ce n'est pas facile. انت ما بديتش ال basket في عمرك 4 سنين، بديت انت كبير et tu as réussi في مده قصيرة انك dès le départ انك تهز championnat d'Afrique، تمشي la Belgique تعمل عام، تمشي l'Espagne في عام tu es le meilleur espoir du championnat espagnol، معناتها contrat بعامين مع ريال مدريد، تمشي لمدريد تعمل عامين في مدريد، ومن بعد tu signes directement في دالاس. انا ce qui m'intéresse c'est انت dans ta tête comment ça s'est passé، كيفاش معناتها كيفاش tu te prépares justement باش تتعدى في ال transition هذيك، كيفاش cette force منين تجيك؟ شوف شاد، والله باش نبدو واضحين، راهو ساعات مرة فات ما عنديش برشا، وليد صاحبي تعرفه bien sûr، ديما معايا وليد، عاد نهارين نحكوا، قلت له ساعات نحب نقرص روحي، نخايف، نقول له نخاف لا نقرص روحي يظهر الحكاية حلمه، يعني اللي صار الكل، على خاطر كل شيء الحقيقة يعني مشى في ال perfection presque، ومشى يعني très rapidement، كل شيء تحدث كما قلت انت، عامين، عام، عامين، انت 4 سنين ارجع لنا، فهمت؟ في كل شيء فيسع فيسع، كل شيء صار في période صغيره. تعرف انت carrière نتاع joueur نجم تدوم حتى 20 سنه، انا presque في 10 سنين الاخرانيين عملت كل شيء، فهمت؟ Bon، مش كل شيء mais برشا حاجات. Bon، comment ça se passe، كيفاش استقبلت الحكايه؟ كل الحقيقة كل حاجه كيفاه. Par exemple وانا ماشي لبلجيكا حسيتها حاجة طبيعيه، حسيت حاجة normale، puisque انا لعبت ساعتها بالقدا في ال Coupe du monde ولعبت بالقدا في l'Étoile، ساعتها مشى في بالي اللي هي حاجة عاديه. قلت يا alors يعني انا قاعد نلعب بالقدا، je suis meilleur joueur في تونس ساعتها 2010، وصلت Coupe du monde مع l'équipe nationale، عملت prestation باهيه في ال Coupe du monde، pourquoi pas؟ يعني شنو كي خلطت غاديك عرفت اللي ماهيش normale، عرفت اللي انا ناقص برشا باش نكون في الحاجة هذيك. ثميكا وين بالحق الحوايج mentales بداو يحضروا، ثميكا وين المسؤولين على l'équipe هذيك عملوا لي coach mental، انسان يحضرني في برشا حاجات، كيفاش نعيش، كيفاش نتعامل مع جوارات معايا، كيفاش نتعامل مع les arbitres، برشا حاجات، خاطر قالوا لي هذه ماهيش يعني on est des professionnels، ماهيش تونس اللي هي semi-professionnelle déjà، ماهيش l'Afrique كذا. Voilà، ثميك بديت نتعلم انا. Bon، بعد اسبانيا ما كانتش يعني بعيدة برشا على بلجيكا الحقيقه، c'est presque la même chose. نحكي على اوبرادورو، العام اللي عملته في اوبرادورو. بعد في ريال مدريد choc اخرى، حاجة اخرى، حاجة جديدة اخرى، اللي بتلقى روحك تلعب مع احسن équipe، كان مش من احسن ايكيبات في اوروبا، مع احسن جوارات موجودين في l'Europe في الوقت هذاك. Bon، كيفاش صالح قبل الحوايج هذوما؟ من اللي انا صغير شاد نحب حاجة يعني challenge. سي رضا déjà، سي رضا العبيدي نقدم له تحيه، ديما يقول صالح تموت على ال challenge، كي نعمل لك exercice فيه challenge تطير فيه تيران، كي نعمل exercice normal عادي ما تلقاك ماكش يعني ما عندكش حتى ماكش يعني motivation. motivation، فماش motivation باش تعمل، لازمك حاجة challenge. donc الحوايج هذوما الكل لقيت فيهم challenge، انا لقيت فيهم انك لازمك كيما نقولوا بالتونسي تجيب روحك، sinon ماكش باش تخلط، يعني ماكش باش هذيك الحاجه، puisque ما نعرفش انا حاجة في الجينات نتاعي je crois، اللي انا نحب نربح، نحب ديما نوصل للحاجة même اللي هي تبدا صعيبه. هذيك هي الحاجات اللي خلاوني je crois نوصل وننجح. bon، نجاح كل واحد كيفاه ال définition تاع نجاح عنده، mais ننجح على طريقتي انا في اللي خلطت له، voilà. باهي، اسمعني صالح، انا une question راهو خاطر انت كي صححت في ال NBA ريت انت قلت لي c'est une transition normale وكل شيء. انا pour moi elle n'est pas tellement normale. علاش؟ خاطر عشت حياتك كلهم des challenges، خاطر كيما قلنا معناتها ما بديتش بكري ومن بعد جاتك فاست la NBA. La NBA مش directement، خاطر عملت déjà test عملت summer league مع يوتا قبل، فهمت؟ برشا ينجم يقول لك OK، انا يا خويا c'est نقف غادي، ما j'ai pas été sélectionné la première fois، نكمل carrière ي مع ريال مدريد، هز l'Euro League والليغا ACB و la coupe، triplé، معناتها imagine triplé في عوام et cetera، عندي domination. اما انت كملت، فهمت؟ كملت avec une force mentale في ال pouvoir de concentration، خاطر فما une image qui m'a marqué، خاطر انت كي صححت contrat تاع دالاس on était ensemble في en Lituanie، فهمت؟ اي. في المطار. كيفاش معناتها نعم؟ في المطار، في المطار. Exactement. كيفاش انت معناتها quelqu'un tu restes focus على ال championnat d'Afrique وانت tu te projettes باللي معناتها ال carrière تاع ريال مدريد elle est mise entre parenthèses ونتعدى للحاجة اللي من بعده؟ كيفاش au fait vulgairement كيفاش ما تمهمشتش؟ ما تمهمشتش، c'est pas vrai. الحقيقة جاد باش نبداو واضحين، تمهمشت. Surtout كيفاش ما ظهرتلناش؟ كيفاش ما ظهرتهاش؟ ريت انا بكري حكيت على تونس، بلجيكي، بلجيكي، اسبانيا، ما تعدتلكش NBA، راهو خليتها ال NBA الاخر، تعرف مش تحكيو عليها برشا الحكايه. تبهمشت، mais ثميك زاد عندنا challenge كبيره، على غالب ما خلتناش باش نعملوه puisque تضربت انا ساعتها. C'est très difficile باش تضرب لك ال pivot dominant الوحيد اللي عندك في l'équipe. Bon، عندنا des pivots اخرين mais ما همش باش يلعب لك مع 2 متر 16 نتاع السنغال يلعب في ال NBA، وما باش يلعب لك مع 2 متر 10 نتاع انغولا. تاع l'Angola et cetera et cetera. يعني حتى bon تضربت انا ساعتها، هذاك علاش ما خلطناش باش نهزوا Coupe d'Afrique je crois. Bon، ممكن كنت قلنا انا راهو لاباس وما نهزوش Coupe d'Afrique زاد، راهو on sait jamais. Mais on ne saura pas, mais c'est un des éléments. Mais نبدو في جو ما خير في كذا، خاطر ماك تعرف انت ضرب لك احسن ملاعبي عندك، الناس الكل باش تتقلق، مش كان الملاعب اللي تضربك هو، فهمت؟ C'est normal، يعني حتى mentalement ولات انا تو كي نلعب par exemple لنا، كي يبدا عندنا les deux meilleurs joueurs نتاعنا يلعبوا نبدو مرتاحين اكثر وقت les deux meilleurs joueurs ما يلعبوش، فهمت؟ Donc voilà، ساعتها كما قلنا ونرجع من الاول جديد حكاية ال challenge. بالحق صححت في ال NBA، العباد الكل تحكي، تونس كاملة، العرب الكل يحكي، وال médias الكل تحكي، عندنا joueur عربي باش يمشي لل NBA كذا، حاجة تمهمش، c'est normal. Les messages في ال social media كذا، c'est normal باش تتمهمش، ما يكذب عليك واحد يقول ما تمهمشش. Mais au même temps نعرف اللي انا عندي Coupe d'Afrique، نعرف اللي برشا توانسة يستناو، نعرف العباد تحب basket، تحب تهز Coupe d'Afrique. هذاك نعرف زاد اللي تونس ما نظمتش Coupe d'Afrique منذ يعني برشا برشا وقت. ال génération هذه كانت قادرة يعني تهز ثلاثة اربع coupes، trois quatre Coupes d'Afrique facilement، يعني كان ال manager جات ما خير في حاجات، كان الحظ زاد كان ما خير في الضرب، برشا حاجات. Donc ال challenge هذيك، ال pression هذيك نتاع ال challenge خلتني نفرح oui، نتمهمش oui، mais au même temps في مخي راهو عندنا Coupe d'Afrique، راهو لازمنا نلعبوا، لازمنا نمشيو لبعيد، لازمنا بوديوم على الاقل. OK، وصلنا podium، mais الهدف الاول الاخراني كان ان نحن نهزوا Coupe d'Afrique هذيك. مش مشكلة الاولاد، انا ما كنتش معاهم، الغالب مضروب 2017 هزوها، هذاك l'essentiel. Tant mieux, bien sûr. اي باهي صالح، توا انت انا de mon point de vue شخصي على الاخر في دالاس، انا pour moi كنت تستاهل اكثر وقت، c'était clair. À un certain moment حتى عملت une statistique par rapport à l'apport défensif نتاعك. كنت تخرج من البنك، كنت معناتها فما des soirs تخرج من البنك تلعب 4 5 minutes، tu fais un grand match ومن بعد تعاود تخرج le lendemain parce que le pivot était blessé ولا هذيك تاع à l'époque DeAndre Jordan qui était blessé، تدخل 17 points، 17 rebonds، 8 passes décisives et مش contre n'importe quelle équipe. وقتها اوكلاهوما كليتهم وحدك par exemple، entre autres San Antonio كليتهم وحدك à l'époque، فهمت؟ Mais deux matchs plus tard تعاود ترجع على البنك، تعاود ترجع 4 minutes، 5 minutes. Je parle personnellement، اما dans le monde du sport حاجتين: دالاس مش بلاصتك، خاطر je pense que معناتها كيش يقولوا les shot blockers وهذوكم les rim protectors ما فماش برشا في la NBA et tu en faisais partie، خاطر كي تاخذ statistiquement بالدقيقه tu étais l'un des meilleurs contreurs. كيفاش معناتها هذيك تاع كملت؟ كيفاش نجمت تكمل autant وانت حاسه l'injustice؟ و un certain moment je pense في émission قلتها علاش، خاطر c'était injuste. وكيفاش تعدات la transition من بعد هذايا؟ Juste قول لي كيفاش انت mentalement tu te prépares، كيفاش معناتها هذيك تاع le lendemain تقول شنو هو ال processus اللي تتعدى به باش justement تقول le lendemain je serai quand même le meilleur sur le terrain؟ شوف جد، باش نكذب عليك نقول لك راهو وحدي انا وقوي برشا لهنا وفسخت كل شيء وتعديت نهار بعده، c'est pas vrai. Pourquoi؟ عليه تو انت قلتها، اي انسان يتقلق، اي انسان compétitif يحب يلعب تلقاه يتقلق ما يلعبش، واضح. بعد يجي الدور نتاع كما قلنا ال mental mentor اللي هو نقولوا احنا كلمه تخوف احنا في تونس، نقول لك واحد psychiatre، psychiatre نجم يكون زاد psychiatre نتاع des sportifs professionnels. ما تخوفش الكلمه، normal عادي، خاطر انا مشيت لبلجيكا قالوا لي psychiatre، قلت له يا اخي مهبول انا، عملت لهم عركه. اما ساعتها ما نعرفش، c'est normal. باهي، عندنا ال psychiatre نتاعنا اللي هو 24 heures معنا، ديما معنا، وعندنا ال development coach. Development coach هذا هو اللي تلهى بالجوارات الجدد، الجوارات اللي جو جدد في ال NBA، que ce soit mentalement والا زوز هما مع بعضهم يخدموا ensemble. نحكي معاهم ونقول له يا اخي عليه انا donc يعطيني ينصحني، يقول لي اعمل هكا، اعمل هكا. مش كان حتى مع l'entraîneur هكا هو، حتى مع يعني les arbitres aussi. الناس الكل تعرف اللي انا entre parenthèses نكره les arbitres ككل joueur presque، فهمت؟ مش نكرههم يعني كره. C'est dans les gènes، اي. Sportif يعني، ما مش كي نلقى l'arbitre برا، bien sûr صحاب، عندي برشا les arbitres صحاب معاهم في ال NBA، voilà. Donc حاجه اخرى جاد اللي هي la plus importante، اللي حاجه اللي فهموها لي دوب ما مشيت لل NBA، قالوا لي صالح ما تلعبش 5 6 7 ليالي، 8 ليالي، الليله التاسعه تهبط تلعب، ما تلعبش بالقدا، راهي غلطك انت، ماهيش غلطه l'entraîneur. برشا عباد باش يقولوا لك ما لعبتش سبعه ماتشوات وبعديك خذيت فرصتك، ما لعبتش بالقدا، انت غلط، l'entraîneur ماهوش غلط، l'entraîneur عطاك فرصتك. بالعكس، هم يشوفوها اللي هو عطاك فرصتك. كيما نقولوا احنا نشوفوا ديما اشطر المعبي نتاع الكاس. Pour l'entraîneur ديما يشوفوا اشطر المعبي نتاع الكاس، اشطر مع الفارغ ما يشوفوهوش، impossible. Pour le joueur ديما باش يركزوا لك على اشطر الفارغ. نهار تغلط راك غلطت انت. ايش معناتها؟ انا role player في ال NBA، مانيش starter، مانيش ال joueur ال plus important تاع l'équipe. كيما قلت انت DeAndre Jordan، كان زازا باتشوليا à un moment donné، وليت انا قبل من زازا باتشوليا في العام الاول، وليت نلعب بكدا وكل شيء، وليت بديت نلعب، voilà. Donc حاجات هذوما كيما قلت لك انا نهار اللي هبطني صالح في مخي راك باش تهبط تلعب بكدا، احسب اللي انت لعبتهم les ماتشات اللي تعديناهم الكل رانا لعبناهم ولعبناهم بالكدا. وحاجه اخرى جات، شوف راهو تنجم تلعب خمسه ماتشات تلعبهم بالخايب، moral ك يعمل هكا. تنجم تلعب على سته ماتشات، تلعب ماتش واحد تلعبه بالباهي، moral ك يقعد ديما طالع الفوق و mentalement تقعد ديما healthy وكل شيء، فهمتني؟ Donc هذوك هما ال role player يحاذروك هما باش يقولوا لك صالح راك ماكش باش تلعب كل ليله، يعني معروفه الحكايه. راه ثم الليلات ثم ليلة باش نلقاو عباد عندهم جوارات طوال، نلقاو عباد برشا يمشيو لل cerceau des pénétrations كل شيء. راك انت باش تلعب ثميكا كما قلت انت ال rim protector باش تحضر وباش تلعب وباش كذا. والعوامات الاخرانيين تبدلت ياسر ال NBA، نعرفوا les Golden State بدلت ال NBA ولاو يلعبوا ياسر small ball. Bon باش تاخذ زاد متر 16 يجري ورا Green par exemple ولا joueur هكاك، باش ما عادش انت حاجتك ب rim protector باش يبروتكتي لك cerceau، باش تدخلوا انت يولي يجري لبرا، donc باش يولي عيله على المجتمع، ما عادش يعاون، باش يولي يضر اكثر من اللي يعاون، فهمت؟ Donc هذيك برشا عباد زاد ما فهمتهاش، يقول لك لا ها تستحق تلعب اكثر. C'est vrai، انا ديما نشوف روحي حتى نلعب 30، انا نلعب 40 دقيقة نقول لا نستحق نلعب اكثر، هو ما فماش اكثر، نقول نلعب اكثر. في ال NBA 48، bon نلعب 42 دقيقة نقول لا نستحق نلعب اكثر. انا كل joueur راهو، شوف جاد بربي هذه حاجة صغيرة احنا نحكي عليها، يكلموني برشا صغار يقولوا لي انا l'entraîneur يكرهني، l'entraîneur ما يحبنيش، صغيرات يعني تلقاهم يلعبوا، l'entraîneur ما يحبني ما يخلينيش نلعب. Non، l'entraîneur مثلا l'entraîneur ما عنده مشكلة مع حتى حد، l'entraîneur عنده مشكلة واحدة انه l'équipe تربح، يربح بك انت باش تربحوا، انت واحد داخل باش يربحوا، باش يلعب اللي باش يربحوا. On est tous les 12 joueurs الموجودين في البنك عند ال joueur في l'équipe عند l'entraîneur، الكلنا importants، كلنا importants. باش نقول لك حاجه، باش نحكي لك حكاية صغيرة صارت في Coupe du monde. حمودي حديدان joueur كبير وحتى حد ما يشك في هذا، puisque موجود انا، puisque موجود مكرم، احنا نلعبوا اكثر وقت هيك، يعني كل العالم الكل ديما ثم زوز يلعبوا اكثر والاخرين يبدوا عليهم، c'est normal. حمودي ديما يتقلق يقول لي non صالح انا نحب نلعب كذا، نحكي معاه شوية انا حمودي راه ما يسالش وقت حاضر، on sait jamais les fautes كذا. نجيو ماتش انغولا، اخر ماتش في Coupe du monde، نعمل انا 5 faute ومازال 3 minutes ورجعت انغولا علينا à 2 points، يدخل حمودي يشوط 3 points يكمل لنا بها الماتش. تصور انت حمودي ما كانش حاضر ثميك، تصور حمودي كان يعني مخه ما نعرفش وين، دخل شات airball، الناس الكل باش تقولوا انت entre parenthèses انت خسرت، مش هو خسرنا بالطبيعه، مش هو خسر، mais انت وقت اللي دخلناك حسنا بيك. Bon الحمد لله حمودي نابلي لعب برشا basket، هز برشا تيتروات، فهمت؟ Donc mentalement قوي ودخل bon نجم نقول لك 1000 exemple اخر، mais نتفكر هذيك اللي هي حاجة بالحق قاعد نتفكرها بكدا. Voilà، donc صغيرات راهو ما يسالش، حتى كما يلعبك l'entraîneur ديما ترينا ديما عامل جو، راهي لعبه après tout، راهي ال basket لعبه، هي اسمها لعبه. Bon نحبوا فماش pression، لازم la pression هذه pression sportive oui، اما pression حاجة اخرى ما لازمهاش تكون pression حاجة اخرى. شكون بالحق عنده pression؟ اللي مسكين توا بناي ولا يخدم في المرمى ولا يخدم في ما نعرفش وين وما ينجمش يخدم توا وما عندوش فلوس باش يخلص كريه، هذاك عنده pression بالحق، pression كبيره، ما عندوش فلوس باش يوكل صغيراته، هذيك pression. Mais نتاع انسان باش يلعب ماتش كورة ماهيش pression. OK نحبوا نربحوا، pression ثم حاجة اخرى، mais ما نجموش يعني ندخلوا هذا في هذا، فهمت؟ صالح عملت transition، vas-y vas-y اسكندر. Juste une dernière question صالح، كان فما صغار معناتها في عمرنا نقولوا احنا 6 ans 7 ans مغرمين بال basket ويرا فماش برشا opportunités في تونس، باش تنجم تنصحهم انت pour réussir في ال carrière نتاعهم؟ والله كان باش نعطي l'exemple نتاع روحي، ما فماش برشا opportunités في تونس، في جندوبه ما ثم حتى opportunité. ما فماش حتى équipe même pas؟ ما فما فهم شيء، فهمت كيف انت؟ Bon كل شيء بتقدير ربي راه، فهمتني؟ Mais كي تبدا انت تعيش في بنزرت ولا في تونس العاصمة ولا في سوسة ولا في المستير ولا في القروان même ولا في البلاد قريبه لهذوما، راهو عندك opportunité، موجودة l'opportunité. Bon برشا opportunités c'est ما مانيش اسبانيا مانيش امريكا، mais هذاك علاش انا العوامات الاخرانيين قاعد نحاول باللي نقدر نعمل les camps هذوك نتاع ال NBA كل شيء باش نحاولوا les talents اللي عندنا، ومشاو برشا رو لامريكا وتبارك الله عليهم ولعبوا، ثم شكون رجع لتونس، ثم شكون مازال في امريكا. شوف راهو باش تلقى صالح ماجري اخر، باش تلقى لوكا دونسيتش اخر، مش ما تصيرش كل يوم الحكايه، تصير مرة في ما نعرفش انا، فهمت؟ مايكل جوردن صار مرة واحدة كهو، جا بعده كوبي يقرب له شويه، توا لبران يقرب له شويه، ما يصيروش يعني c'est pas tous les jours الحوايج هذوما يصيروا، فهمت؟ Mais c'est pas impossible. مش حاجة impossible. قريت من جندوبه ما ثم شيء وصلنا به. صالح، question، عطيت عملت لي transition حلوه. نحب نحكي على une partie العباد ما تحكيش عليها برشا، c'est l'aspect social. نعرف اللي سمعت به انا، معناتها اللي قاعد تعمل فيه انت في جندوبه، par exemple ال rénovation تاع المكتب تاعك قبل، فهمت؟ و l'aspect هذاك تاع نعرف بلي tu organises les camps gratuits هوني في تونس كل عام، كل ما عندك وقت، quand tu le peux، كل ما عندك وقت tu organises au moins camp واحد هوني في تونس، و même في les pays arabes tu organises des camps معناتها للصغار pour les justement هذاك ال mentorship اللي قاعد تعمل فيه وكل شيء. ماذا بيا تحكي لي على l'aspect social اللي قاعد تعمل فيه، و surtout le rôle تاعكم انتوما les vrais، entre guillemets، les vrais influenceurs، معناتها مش تاع instagrameurs mais les vrais influenceurs، خاطر الناس تبعكم راه. Exactement جات. شوف، انا قبل كي كنت في تونس، الحقيقة ما باش نعطي كل واحد حقه، ما نعرفهمش الحوايج هذوما نتاع give back to the community، يعني تعطي حاجة للعباد اللي يشجعوا فيك، ترجع حاجة للعباد اللي يشجعوك، العباد اللي يتبعوك. OK، نلعبوا ونفرحوا فيهم وننزلهم في تتروات، اي وبعد؟ انت عندك image، برشا عباد يحبوك، برشا عباد يتبعوا فيك. انا غدوه كي نمشي لل sponsor نقول له راني نحب نعمل حاجة للصغيرات، باش يجي معايا sponsor mais كي يمشي له واحد انسان عادي يقول له راني نحب نعمل حاجة للصغيرات، يقول له non. يحبوا les sponsors، يحب ي associer ال nom تاعو مع حاجة معروفه، مع star، مع joueur، مع كذا، فهمتني؟ Donc هذاك الحاجة اللي تعلمتها انا في ال NBA. ال NBA دزتنا برشا زاد باش نعملوا الحوايج هذوما. ال NBA تصرف انت 15000 par exemple، يعطوه هما 15000 من عندهم، يعني انت وصلت 30000 صرفت على ال donation نتاعك والا ال work نتاعك اللي عملته مع صغيرات والا اللي هو. Bon، c'est pas le cas في تونس، لازم تعمل حاجة في امريكا، يعني ما تنجمش تعمل حاجه. Mais انا puisque امريكا ماهيش ناقصه، تبارك الله، les athlètes بتاعهم الكل يعملوا لهم، حبيت نعمل حاجة في تونس. OK، ما ال NBPA ما نجموش يعاونوني puisque ما نجموش يخرجوا فلوس نتاع ال NBA برا من امريكا، يعني في حاجة هكا بلاد معين، الا ما تكون حاجة organisée من ال NBA 100%، كيف ال Basketball Without Borders هذه اللي عملوا فيها في جنوب افريقيا ولا في انغولا، وعملوها في المرة في المغرب زاد. نحاولوا باش نجيبوها لتونس ان شاء الله في العوامات الجايين. Donc تعلمت من الحوايج هذوك من غاديك اللي لازمنا نعاونوا، لازمنا نرجعوا حاجة للعباد هذوما، que ce soit à partir de les camps ولا حوايج اخرين زاد عملناهم، مش لازم نحكيو عليهم، تعداو توا. Voilà، donc حاجات باهيين، حاجات بالعكس تزيد تكبر في عينين الناس ان شاء الله. يعني les sportifs في تونس زاد يولوا يعملوهم. نتعلموا من بعضنا، ما يسالش، مش مشكله، يعني ما فيها حتى مشكله. راهو انا تعلمت من برشا عباد، يعني كي مشيت فما ينفساش كي عبد يشوف صالح يعمل، حتى هو يعمل زاد، ما فيها باس، فهمت؟ صغيرات après tout. انا نتفكر المكتب كيفاش قريت فيه، كيفاش كان، وبعد ما عملنا les rénovations كيفاش ولا، كي مشيت له presque مازال كيف كان كيف قريت فيه هنا، فهمت؟ Donc geste صغيرة ماهيش باش تنقص لنا برشا جاد، اما باش تزيدنا برشا، باش تزيدنا برشا، c'est sûr. باهي، dernière question صالح. توا كي نبداو نخمو على ال fin de carrière، question هذه جاتني، ذكرت حكينا انا وياك مرة فازة فما جمعه في ال playoff NBA، حكينا انا وياك à l'époque، طلبتني على فاست على ال beIN Sports، pour ne pas citer de marque، على ال beIN. في la même semaine tu as fait une interview، معناتها وقتها tu avais fait au fait tu avais fait l'expert en espagnol، en français، en arabe ou en anglais، فهمت؟ Donc, انت بعد carrière ك، est-ce que tu penses plus aller vers justement l'expertise تاعك تحطها في les médias ولا plus vers le coaching ولا quelque chose de technique؟ Coaching بال background نتاعي، باللي عرفته، باللي ريتو، c'est sûr نجم نعمل coaching، اما انا ما عنديش les qualités نتاع coaching بكل. نقول لك عليه، انا كي نقري par exemple الانسان بحذايا، نبدا نقري فيه maths، 1 plus 1 égale 2 كذا، نفهمه المرة الاولى، نفهمه المرة الثانيه، ما يفهمش نتغشش. Donc c'est sûr اللي مانيش باش ننجح في التدريب، مانيش باش نوسع بالي. Donc هذيك نعرف les qualités نتاعي، c'est sûr مانيش باش ندخل روحي في حاجة خاسره. الميديا وكل شيء زاد، عملت هذيك التجربة مع ال beIN، علقت على الفينالات في 2017. كيف كيف زاد ما عجبتنيش برشا، ما حسيتش روحي à l'aise، حسيت روحي نتفرج اكثر في الماتش، شايخ اكثر على الماتش اكثر من اني قاعد نعاون في التحليل ولا اللي هو. En plus لازمك تحكي بالعربية non، ما لقيتش روحي بالكل. Donc اما نشوف روحي في بيرو، في حاجة نعاون بال expérience نتاعي اللي تعلمتها كذا، نشوف روحي اكثر غاديكا. ولا اليوم هو مازلت نحكي مع l'agent نتاعي، donc نحكيو على deux trois saisons مازلت باش نلعبهم. بعد قال لي لازم نحضروك زاد لل post-carrière، بعد ال carrière نتاعي كل شيء. ولا جاد العشية مازلنا نحكيو فيه الموضوع انا وياه. Donc نحكيو على ال NBA Afrique وعلى ال NBA وكذا وال relations اللي عندنا وكذا. Donc ان شاء الله انا نقول نحب نبدا في ال NBA Afrique باش اكثر حاجة نعاون اكثر تونس وال Nord Afrique، خاطر بالحق Nord Afrique وتونس ما خذاوش حظهم بالكل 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 زاد في que ce soit من ال NBA، حتى بالعرب زاد نقولوا احنا MENA، Middle East و North of Africa، ما خذيناش برشا حظنا puisque ما جاوش برشا جوارات عرب. عرب نقول لك عربي عربي يعني ولد في بلاد عربية وبعد عربي. هاي. خاطر عندنا تو عبد النادر في سلتيكس اللي هو مصري ما يعرف شيء حتى بالعربي، ما يعرفش يحكي بالعربي. فما روني ساكلي une certaine période زاد، روني ساكلي كيف كيف زاد اللي هو لعب حتى في الناس في ال Dream Team نتاعهم. ما فماش يعني حاجة عربية كيف هنا. كنا نتمناو اللي كان فما، sinon ترى عندنا ثلاثة وأربعة في ال NBA يعني عرب تولدوا في بلاد عربيه، ما لا غالب. Bon تو احنا بديت بي انا، ان شاء الله ندزو. ثم لول دانك اللي هو سوداني، احنا السودان ما نحسبوش عربيه، ما هم عرب، يحكي بالعربي محلاه، وديما والله يعمل في خدمة كبيرة برشا في السودان توا، ولا هو président de fédération وقاعدين ال NBA يعاونوا فيه برشا، وديما يكلمني يقول لي لازمنا نعملوا حاجة مع بعضنا. Donc pourquoi pas، لازمنا احنا اللي لعبنا، اللي شفنا الدنيا كذا، اللي عندنا les contacts، pourquoi pas نحاولوا نعاونوا بهم بلادنا و les zones نتاعنا اللي هما الحقيقة ما خذاوش برشا chance، que ce soit من ال NBA ولا من الفيبا. صالح، dernière question خاطر نعرف باللي توا عندكم 23h30. سناء تحب تسال؟ اه سناء. تسال. انا قاعدة نتعلم، قاعدة نسمع بالبيت. طيب صالح، l'équipe nationale, très très important, la fin d'un cycle. On ne peut pas nier que c'est la fin d'un cycle. Les joueurs quand même بداو يكبروا etc. La continuité الله اعلم، انت كيفاش ترى فيها؟ Compliqué على الاخر بالحق، compliqué السعلي، compliqué l'entraîneur اللي باش جديد. Bon هو جا زاد جا ماهوش تونسي، نجم à tout moment يمشي زاد، ما عندوش donc pression. سي علي برشا خدمه. نقول لك علاش برشا خدمه، خاطر ال génération هذه بدات صغيرة وشدت برشا وقت وما خلتش فرصة للصغيرات باش يطلعوا. ومع كل احتراماتي للصغيرات الكل، مع كل احتراماتي ليكيبات اللي هما قاعدين يخدموا، ما طلعنيش صغيرات شيء. خلينا نبداو يعني انا اللي نعرفه انا راهو ما Je suis d'accord avec toi. لا لا، je suis d'accord avec toi. هذا راي متواضع جدا. مانيش عايش في تونس، ما نعرفش، ما نتفرجش في الشبان، ما نتفرجش في حتى شيء، mais اللي يحكوا لي فيه اصحابي، اللي نشوف فيه انا، اللي نعرفه زاد، اللي ما عندناش جوارات صغار في تونس، مع كعبه اثنين ثلاثة max. ما باش تعمل équipe nationale بثلاثة كعبات. الوحيد فينا je crois اللي هو يعني صغرون عمر عباده، مكرم يقرب له شوية زاده في العمر، mais مكرم يعني عامين ولا عام، 3 سنين عليا انا وعامين على عباده، donc مش صغير صغير برشا زاده، فهمتني؟ بعديك تجي تشوف ال corps تاع l'équipe nationale، تلقى انا، مايكل رول، حمودي، عمر الموحلي، نزار كنيوه. Bon سعيد ونزار كنيوه ما عادش في بالي، حمدي براع، مختار غيازه، سكة déjà اكبر منه هو. Donc هذوما الكل يعني 86 راهم نحكي لك عليهم، اصغر يعني اصغر حاجة 86 اللي هو انا وحمودي وعمر موحلي وحمدي براع، وبعد مكرم يجي 89 je crois ولا 87. Donc شكون عندنا تو par exemple في ال génération القديمة نتاع رزيق، نتاع مجد المعلاوي وغيرهم، طلع مكرم، طلع حمدي. طلع غيازه، طلع بعد مكرم. يلعبوا بلاصتهم. راهو صلاح، c'est pas ما عطيوهمش. كي تقول انت ما خلاوهمش، راهو انت اللي ريت، انتوما قلعتوا بلاصتكم. راه كي نحكيو انت على براع ولا على مكرم نحاو بلاصتهم، انتوما مش ما خليتوا لهمش. فما برشا راهو يجي يعمل un stage، يعمل un tournoi، mais انتوما زاد معناتها مش ما خليتلوش بلاصته، هو ما نحاهاش راه. Voilà، ما خليتوش بلاصتو بال terme compétitif، بال terme Voilà، exactement، هذيك هي. Voilà، احنا يعني راهو احنا ما نستحقوش وشدينا بلاصه. لا لا، c'est هذا impossible ici. Déjà شفنا قبل اللي مروان كشريد و carrière وكذا تنحى ودخل في بلاصتو شو اسمه عمر عباده، ودخل شو اسمه زاد الاخر مهدي بتاع ال club. مهدي السايح. مهدي السايح، voilà. Donc c'est مش هكاك، اما نحن نحكيو يعني ما خليناهمش اللي احنا ال niveau نتاعنا قاعد stable، ال niveau نتاعنا قاعد يتحسن، قاعد نتطور وكذا. Bon، compliqué جدا، انا نشوف compliqué. ان شاء الله نكون غلط، ان شاء الله يطلعوا. اسمع، راهو احنا زاد راهو طلعنا من تحت الرماد، راهو ما كان حتى حد حاسب لنا حسبه. راهو انا ومكرم bon حمدي قبلنا هو ساعتها، انا ومكرم وعمر عباده وكذا، ذوما كل تك في عام تطرشقوا ولاو يلعبوا، تبارك الله علينا، فهمتني؟ Donc on sait jamais. ان شاء الله، bon، ان شاء الله نكون غلط، ان شاء الله يا خويا يكون المستقبل نتاعنا باهي. احنا c'est sûr باش نعملوا ال maximum باش المستقبل يكون باهي ان شاء الله. صالح، un dernier mot. العيد. Merci beaucoup، والله حلوة الفازه، مزيانه خير. اسمع جاي تشوف، راهو ديما ماذا بيا انا نعمل interview مع انسان يفهم، عنده le minimum يفهم. كنت تقول له rim protector يفهم شنو rim protector، وانت تبارك الله عليك تفهم اكثر من rim protector، ça c'est sûr. الاولاد اللي معاك اسكندر وسناء، ما الحقيقة ما نعرفهمش بالقدام، c'est sûr عندهم زاد في حكايات في ال mental coaching والحكاية والموضوع اللي كنا نحكيو فيه احنا، ça c'est sûr. ان شاء الله ربي معاكم وربي يوفقكم. حاجة مزيانه، ما تقفش خويا، كمل ديما كمل. كان عندك انسان تحب، كان انا نعرف انسان تحب تشدوا معاكم في الحكاية هذه، مثال قول لي، نعاونكم باللي نقدر. Voilà خويا، merci beaucoup. انا je te remercie خاطر قلت لي 5 دقائق وعملنا 30 30 35 minutes وما حسيتش، خاطر نحكيو في مواضيع بالحق باهيه مزيانه، مش قداش عندك فلوس في البنكه وقداش عندك من كرهبه وسروالك Levi's بقد خذيته وكل هذوك، مش كيف كيف. Bon، كل واحد اموره. اي voilà. اما الناس هذوما ما يعملوش ال buzz، الاخرين يعملوا ال buzz في تونس، هذاك عليه. Bon، انا ما حاجتيش بال buzz، انا حاجتي خاطر انت merci beaucoup خاطرك tu t'es rendu disponible في période نعرف مش سهلة et cetera، professionnel في ال terrain وبرا على ال terrain، comme d'habitude، tu as comme d'habitude été à la hauteur. يعطيك الصحة. العباد الكل تسأل على وليد. وليد في تونس، روح قبل الكورونا باش تبدل الفيزا نتاعو، خاطر قعد غادي. الناس الكل تسأل على وليد، donc voilà، merci beaucoup صالح، يعطيك الصحة، voilà و très très bientôt ان شاء الله. Bye bye، بسلامة. Bye. بسلامة.